الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أين يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا أين يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا أين يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 يفجرونها تفجيرا
يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر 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 فانفجرت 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 منه 12 عينا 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 فانفجرت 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 اضرب بعصاك الحجر فانفجرت اضرب بعصاك الحجر فانفجرت اضرب بعصاك الحجر فانفجرت فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا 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 فانفجرت منه 12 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 عينا اللهم فجر العقد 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 اللهم
اللهم فجر العقد اللهم فجر العقد اللهم فجر العقد اللهم فجر العقد اللهم منسف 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 العقد اللهم حرق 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 العقद। ऐ अल्लाह जितनी भी इनके जिस्म पे जादूगर ने गिरे लगाई हैं, ऐ अल्लाह हम तेरे आगे दुआ करते हैं। ऐ अल्लाह इनके जो सरों पे गिरे लगाई गई हैं, इनके जो हाथों पे गिरे लगाई गई हैं, इनके जो कंधों पे, इनके जो पेट के अंदर, इनके जो दिल के ऊपर गिरे लगा दी गई हैं, ऐ अल्लाह तू अपने फजल के साथ, तू अपने करम के साथ इनके सारे जिस्म की गिरों को खोल दे। ऐ अल्लाह इनकी गिरों को जला दे। ऐ अल्लाह जादूगर की लगाई हुई गिरों को जला दे। अल्लाहुम्मा हर्रिक़िल उक़द। ऐ अल्लाह तू ही इनकी गिरों को जला सकता है। ऐ अल्लाह तू कादिर है। ऐ अल्लाह तू रहीम व करीम है। ऐ अल्लाह तुझे तेरे रहीम होने का वास्ता। ऐ अल्लाह तेरे आगे हम इल्तिजा करते हैं। इनके जिस्म पे जितनी भी गिरें लगी हैं, जादूगर ने जितनी भी गिरें लगाई हैं, ऐ अल्लाह इनके जोड़ जोड़ को जादू की गिरों से आजाद कर दे। अल्लाहुम्मा हर्रिक़िल उक़द। अल्लाहुम्मा हर्रिक़िल उक़द। अल्लाहुम्मा हर्रिक़िल उक़द। ऐ अल्लाह इनकी गिरों को जला दे, जादूगर की लगाई गिरों को जला दे। ऐ अल्लाह अल्लाहुम्मा हर्रिक़िल उक़द। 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 अल्लाहुम्मा हर्रिक़हा। अल्लाहुम्मा हर्रिक़हा। اللهم حرقها اللهم حرقها اللهم حرقها اللهم حرقها اللهم حرقها اللهم حرقها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 إذا زلزل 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها
وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بين الصلب والترائب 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 يخرج من بين الصلب والترائب. ربنا أخرجنا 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 ربنا أخرجنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها. اللهم زلزل العقد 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 اللهم زلزل الدروع والحصول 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 اللهم زلزل الحصول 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 اللهم زلزل العقد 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 اللهم زلزل العقد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت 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 إذا السماء
السماء انفطرت إذا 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 السماء انفطرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال ويسألونك عن الجبال ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا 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 ينسفها ربي نسفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها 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 لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.